يقولون بالمانيا همينه عندكم تمن ومرق. طبعا عندنا تمن ومرق، وعندنا قوزي همينه، وعندنا كباب، والجو مغيم ومحضر اني الشمسية مالتي على مود راح تمطر. طبعا احنا صيف ما عندنا بالمانيا، فتعالوا بهاي الاجواء الشتوية نضرب اكل. يلا وهسه وصلت يا مطعم الحجي، هذا المطعم عراقي بالكوتبوسه شتراسه. تعالوا نطب جوا ونضرب. اول ما دخلت على المطبخ لقيته قاعد يسوي لفه مال فلافل بالخبزه العراقية، وقولوا يلا ما عندكم فلافل بالمانيا. عمي كل شيء عندنا، بس تعالوا المطعم الحجي كل شيء موجود. هنا هذا كباب على التمن، وهنا ضلوع، وهنا تكه لحم، وهاي لفه مال كباب بالخبزه العراقية. هاي اللفة سعرها 7.5 يورو، كل سعرها مناسب. تقولون بالمانيا ماكو تمن ومرق، هذا لعد شنو؟ هذا بامي، هاي فاصوليا، وهذا تبسي، وهذا قوزي. اول ما تبلش تجي على القوزي تسوي بسم الله. اويلي صدق مايعه بالقران مايعه، هاي حرامات. باوع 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 باوع، مايعه مايعه منتهية بالقران. بس شوية راد لها واحد هيك قوي، خاف انه بتوقع. بسم الله ما شاء الله مايعه. هذا القوزي حلقوم بالقران الكريم. بسم الله ما شاء الله. نحطها هاي هنا، نسويها قطعتين ياب. وهنا جابوا لنا الخبز الحار مال تنور العراقي، وهاي اللحمة نقولها يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا من تنزل هاي الوجبة مال قوزي ويا التمن تقدر تنزل وياها وحده من هذني. انا قلت انزل اياهن ثلاثتهن، مو مشكلة ادفع لك زيادة شوية، بس على الاقل اكل تمن ومرق، لان بالبيت بصراحة ما قاعد اقدر اطبخ، وقت ماكو. اجي هنا اتونس بالاكل واسعاره كلش مناسبة. احلى شيء لما تجيب الخبزة وتاخذ لك قطعه منها مال لحم زينة متلله وتغطسها بالكولاجين. هذا التشريب كله كولاجين. بسم الله الرحمن الرحيم. وتسوي لها لقمة حيدريه وضروب. طبعا الحلو بهذا المطعم الشاي هنا ببلاش، تجي تاخذ استكان من هنا، تريد تشرب 1 2 3 عادي براحتك. وتجيب هذا القوري هنا بيه شاي الاسود، وتصب الشاي وبعدين ترجعه، وبعدين تدير له شوية مي حار هنا، ويصير عندك احلى استكان مال شاي عراقي مهيل. انا ما اشرب بيه شكر، هذا الشكر هنا اذا تريد شكر عادي، تريد تشرب 1 2 3 4 بكيفك، الف عافية، كله ببلاش. هسه كملت الاكل وشربت الشاي، وحطوا لنا like لهذا الفيديو. اللي ما يخلي لي like لهذا الفيديو اتضارب وياه والله، صار لك ساعة تتفرج، تشق لنا like.